ممكن نتكلم كثير، ولكن الشيء اللي يألمنا، شوفوا هذه البلاد 62 كاين الشبان النقابيين اللي ما عرفوش 62، حنا عرفنا 62. ما عندنا لا ممرضين بالقدر الكافي، لا أطباء، لا معلمين، لا أساتذة، لا مهندسين، حتى البوليسية ما عندناش 62. ورغم هذا في 62 اللي يمرض يداوي. واش كاينه معجزه في البلاد هذه؟ كاينين زوج حوايج، ما كانش 10، كاين زوج حوايج. كانت هاد الروح الوطنية، كان التضامن، التماسك تاع الجبهة الداخلية، وكان الجزائري يحب يدير خير من الاخرين. اذا كان عندنا نص طبيب يولي طبيب ونص، لان كاينه une organisation de travail، كاين نظام. كيف كانوا عندنا 300 طبيب في 62 كنا نداويو، كي عادوا عندنا 33 ألف طبيب، كي تروح les urgences تموت.